بنات صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحه؟ لاباس؟ هانيين؟ واش تعاودوا كلشي مزيان؟ صحتكم بخير؟ البنات اليوم غنطيب لوبيا بلا ما نفزقها، ما كنفزقهاش في الماء، كنديرها نيشان، كنديرها بحال هكا قاصحة، ما كنفزقها ما والو. واش تعاودوا البنات؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ صحتكم لاباس؟ غنغسلها. كل واحد يدير قياسو، انا غندير هذا القياس، كل واحد يدير القياس ديالو. غنغسلها. بنات انايا غير فقت، توضيت وصليت وخرجت، مشيت جبت الخبز، ما كانش عندي الخبز وما فيا ما يعجن، فيا العكز ما فيا ما يعجن. مشيت جبت الخبز والنعناع وشي تخربيق كان خاصني. دابا البنات غنرد اللوبيا. المهم البنات ديروا فيها القياس ديال الماء تقريبا، المهم واحد يطرو ونص ديال الماء. وغندير فيها البنات تومة وورقة سيدنا موسى، هادو هما اللي غنسلقهم بها. وغندير شوية ديال الزيت العود، ورقة سيدنا موسى والثومه وزيت العود. الملحة لا، الملحة ما ديروها حتى طيب، حيتاش الملحة كتقصح القطنيه ما كتخليهاش طيب. ودابا البنات غنسد عليها ونعمر اتاي باش باقي ما فطرناش، قلت نردها باش هي، حيتاش هي واحد 40 دقيقة بعدا خصها باش طيب. هادي مال هو نسد هاد الكوكوت ونجي نرجع. البنات غنعمر اتاي. ندير جوج، واحد بالسكر وواحد بلا سكر. ايوا دابا البنات رديت اللوبيا تسلق، رديت اتاي حتى هو. دابا البنات بغيت نشوف هاد الرايب، واش هاد الحليب واش غتخرج ليا فيه شي زبدة. كان جابو اليوم للدار وخليته طراب، دابا غنشوف واش غتخرج ليا فيه شي زبدة ولا لا. راه فيه، المهم ما عرفتش كتبان لكم في واحد الشويه، هي دابا هذه كلها زبدة. نشوف شحال غيخرج فيه. غادي نطحنو غير في مونينيكس. شوف واش غتعطيني شي زبدة. وعاد هذا كنحركوه وكنشربو هكاك الرايب، بحال الرايب، كنحيد ليه غير الزبدة من الفوق صافي. هذا البنات راه حليب ديال البقر فريسكو هذا. دابا غنطحنو في Moulinex ونرجع معكم. هانتوما دابا فاض ليا اتاي طاب، غندير ليه النعناع. البنات ديال الطاليان راه ما كاينه قرايه، راه عطله، ما كايناش مدرسه. ترتاحي شوية من سير واجي ودي الدراري وجيب الدراري، لا مدرسه لا خدمة، كلشي ما كاينش. بنات هاد البراد الصغير غندير ليه شوية ديال القرنفل. القرنفل البنات راه مزيان للناس اللي مرضين، اللي فيهم مرض السكري، مزيان. هذا غندير ليه على القرنفل صافي، هنا النعناع والسكر. ايوا البنات اللوبيا هي باقا كطيب، باقا ما غندير واحد شوية البخور. الله على مزويناتو الفن. هذا بنتي خدات واحد الريحة في داك المعرض وعطاوها واحد جوج حبات في هاد الميكا هادي، دايرينها في الباكيه ديال الريحة، عرفتي؟ طلع فن هذا، هذاك العود الفري. يا سلام يا سلام، هاكو الدريات هاكو على مزوينات. غتحرك زوين زوين، حيت نطبخها. هاد الزيفه البنات تا هو خديته من هذاك المعرض اللي كنا فيه نهار السبت، زوين كبير، كبارين هاد الزيوفه ورطبين، رطاب، عجبوني الصراحة. ندمت ملي ما خديتش فيهم شحال من واحد، خديت على واحد وزوين، راه طويل، راه انا مازال خاشيه هنايا، راه طويل تقريبا، لا هبطتي كيوصل حتى لتحت هكا، زوينين كبار ب5 اورو حسبتهم لي هذيك السيدة. صراحة صدق زوين، كون عرفت كون خديت شحال من واحد. ايه طاحت لي العشق لا. ايوا البنات الزبدة راه ما صدقاتش، ها ولات بحال جات مكشكشه، شتي كي خرجات، ما عرفتش علاش ما سقاش ليا الزبيده هاد المرة. مولفه كان ديما كندورها في Moulinex وكتخرج الزبدة، هاد المرة ما بغاش تخرجها، خرجت مكشكشه. والبنات ربحنا مع الرايب، زوين، هو الرايب ديالها كيجي زوين. هاهو فن هاد ديال شي قصريه ديال البلبوله. Buono, prendilo, prendilo. Lo vuoi? Hai visto che buono? Bene, bene. Cos'è? ايوا البنات كان فطوري هو هذا خبز والزيت البنات، انا حتى واحد ما فايق، انا بوحدي اللي فايقه، وصالح هو تا هو يلاه فاق، هو كيشرب الرايب. الفطور ديالي البنات الزيت و السلام عليكم. بنات فطوري هو الخبز والزيت. البنات، دابا غنفطر ونرجع ندير معكم الشرموله اللوبيا. هانتوما البنات، هي طابت اللوبيا، هي شتي غتحرق، هي طابت. دابا البنات غندير لها التشرميله ديالها، شتيها كطيب وكيجي المذاق ديالها كيجي زوين، احسن من الا تسلقات. البنات التشرميله عندي شكنجبير، التحميره، شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم عرق، الحامض، القزبور، الثومه ومطيشه البنات. وغندير البنات شوية lissure. شوية ديال زيت العود، هي راه كتبغي زيت العود. اذا البنات عرفتي راه طابت تحلات. ايوا شتي دابا البنات غنخليها تكمل الطياب ديالها ونرجع معاكم. هي البنات اللوبيا طابت، هي البنات جات على مزويناتها، هي طايبه. البنات نحط معكم واحد شوية تشوفوا. هي البنات راه طابت جات على مزويناتها، هي بلا ما تبيتوها في الماء بلا حتى حاجة، رشقات لك ديري اللوبيا دغيا صافي ديريها وحيدي. ايوا البنات كان الفيديو ديالنا هو هذا، كان الفيديو ديالنا هو هذا البنات. وشكرا لكم البنات على المتابعة، شكرا على البنات اللي كيديروا like، شكرا لكم بزاف بزاف. وقبلوا عليا البنات هادو فيديوهات بساط كنشاركهم معكم. المهم كنلقى راحتي كنشارك معكم فيديوهات، كندوز الوقت وهذا كتعمري وقتك الحمد لله والشكر لله، نلقى صحتي الحمد لله. وبسلامه عليكم البنات، الى فيديو قادم ان شاء الله. يلا نهاركم مبروك البنات.